مين فينا احلى، انا ولا سموزين؟ انت اقسم بالله. اقسم بالله ده انت هتولعي في جهنم. مش يقول لك القرد في عين امه غزال؟ انا امي شايفاني قرد. ده حلو. ده قمر. قمر. والله. طب الحق بقى ارمي على وشه ميه نار يمكن احلو زي. انت مرتبطه؟ اه. مرتبطه بفنان؟ اه. مشخصاتي يعني. لا لو سمحت ما تقولش عليه مشخصاتي. ليه مامك قالت كده لما جيت اتقدمت لي؟ قالت كده ولا ما قالتش؟ خلاص عدي الليل. مين اللي خد الباب وراه اول مره وهو ماشي؟ انا زعلان قوي ان فقره السكاكين فاتتني والله. والله ده انا باجي من المنصوره كل يوم. مين يصدق ان السكينه مربوطه بحبل وماشيه رايحه كده؟ والله ما حد يعرف. وعم احمد جوه عمال يشد في الجاي. وهي راجعه رشقت في راسه الراجل نايم جوه. ايه التاكس اللي انت لابسه ده يا ابني؟ بتسخر من الازياء؟ شوف حته الجبنه اللي انت لابسها. لا لا مش النهارده. النهارده؟ النهارده. لا لا بس ده اخويا الكبير وبهزر معاه.